السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ غبرت عليكم واحد شويه. كانوا les commandes واحد شوية كتار ما وكان déjà واحد شوية ال retard، so ما كنتش تنبغي نزيد نتعطل على ال client. تاني كي تجي ال commande تنهضر معاهم، تنوصل لهم ال commande ديالهم. بالنسبة للناس اللي في مراكش، من الناس اللي في مدن اخرين ولا الناس اللي داير لهم déjà كتجيهم في العنوان ديالهم، راه كتمشي عندهم direct، ماشي كتجي حتى لعندي. كنهضر على الناس اللي حتى كتوصل عندي ال commande بحال هكا عاد باش كن emballer ها وكنديها ليهم، حيت كاين ماشي كلشي كيكون، ماشي كاع الناس كيكونوا عندهم في ال commande 250 ولا 300 ولا 400 درهم باش نقدر ندوزها ليهم للدار direct. كاين كيبغي غير pièce، جوج، ثلاثه. المهم كتكون commande اقل حاجة 200 درهم كتجي عندي ومن بعد كن livrer ها لهم. هادشي اللي كاين الخوت. اليوم وصلتني واحد ال commande ما فيهاش هذاك الشيره، وصورت بنصور لكم اهم حاجة فيها اللي هي هاد ال produit هذا، هاد المنتوج هذا اللي vraiment واعر بزاف. دابا الصيف كنعطيو في مراكش، كنعطيو les salades 10 للدس. سواء اي واحد غادي يبغي، اي مرا غتبغي تكون عندها في الكوزينة الموندولين اللي واحد ال produit اللي كيعاونك بزاف وكيخلي لك كيعاونك.